أحد المؤمنات تقول: هل يجوز للمرأة الحامل أو المرضع الإفطار في شهر رمضان؟ بالنسبة للحامل المقرب، الحامل المقرب يعني اللي على وشك الولادة، كما لو كانت حامل في الشهر 8 أو في الشهر 9، إذا كان الصوم يضرها أو يضر بجنينها وردت لها الرخصة في الإفطار، تفطر وعليها القضاء بعد شهر رمضان، وتجب عليها الفدية عن كل يوم 3/4 الكيلو من الطعام. أما الحامل غير المقرب، كما لو كانت حامل في الشهر 2 أو 3، مو مقرب، 5 مثلا أو 6، إذا كان الصوم يضر بها أو يضر بجنينها يجوز لها الإفطار وعليها القضاء فقط دون الكفارة، ما عليها فدية، عليها القضاء فقط دون الفدية. أما بالنسبة للمرضع القليلة اللبن، إذا كان الصوم يضر بها ويضر بالولد، مرضع قليلة اللبن يعني ما عندها لبن كثير، عندها لبن قليل، إذا صامت يصير اللبن مالتها قليل بحيث الصيام يضر بها أو يضر بالولد، أيضا وردت لها الرخصة في الإفطار، يجوز لها الإفطار وعليها القضاء بعد شهر رمضان، وتجب عليها الفدية عن كل يوم 3/4 الكيلو من الطعام.